مرحبا اصدقائي، شلونكم؟ شخباركم متابعين؟ اليوم انا فاضي، ما رحت على الدوام، فمحضر مقلب الغليص، شي على كيفكم. استنوا تكملة الفيديو. الو. هلا. مرحبا غليص. يلا حيو. شلونك؟ والله بخير، شلونك؟ وينك؟ والله بالبيت. تعال مرني على البيت، تعال. ايش عندك؟ تعال نصلح حدش يا زلمه. يلا جاي. يلا استناك. مين؟ الله حيو عمي. ايوه، تلقى فينا بس اقول لك الاشاره جايه تقول لي. ها. شوف شو جت الاشاره. ما جت، ما جت. ما جت؟ ما جت، خذ لك. بشرفك بشرفك، جايبني بالقادي تعال، كيف بدك تصلح؟ ايش فيك؟ انا مصلح يا اخي، ايش فيك انت؟ انا بس لا بس هي جوا، لا وش هي؟ وين؟ جوا هنا. هاي. لقيته؟ هي هذه. طلع عليك. هي. وين؟ هذه. نعيما يا حياتي. الله لا يعطيك العافيه، هاي شلونك؟ حاجة تسوي لي بيني مقلب، انا ما اسوي لي بيك مقلب. الطيارة ليش اسوي لي بيها وين؟ يلا نعيما يا حياتي، نعيما. والله يا اخي بعد عليك، والله يا مرت اللي هذا المخنث. بس نعيما نعيما، لا تزعل ها. ايش عليك؟ يا اخي وحده بوحده عادي. ايه ايش عليك؟ بس والله لك وحده. ان شاء الله. لك وحده. كل ما تسوي بي وحده اسوي بيك وحده. وانتم شاهدين. ايه تمام. وانتم زاد حطوا لايكات، حطوا مشاركه، حطوا شغله. يلا السلام. نعيما.